انا لما بفتح في الفيديوهات بفتح خلاص خلاص بفتح. فتحت يبقى خلاص كده. انسوا بقى حكايه ان انا هقعد تاني بالشهر والكلام ده، خلاص والاشهر والكلام ده. شفتوا بقى انا بحب كده القط ليا كام صبع كده اما العيال تخف تمشي على المدرسه، اقوم جايه عاملاهم لي كده. لو فات حاجه ياكلوا، ما فاتش خلاص. بحب اعينهم كده من الكيس عشان اظبط نفسي كده وادلع نفسي بعد ما العيال تمشي على الايه، على المدرسه. وهنعمل مش هعمل فرن كلها طبعا، هعمل الصوم وبرده رفض لهم ماشي، رفض لهم مش كده كده. انا بطلب النهارده ملوخيه ورز وحته لحمه كانت جايه اهي، كيلو لحمه ولا عارفه ايه حلوه اهو. هنطبخها ايه المغرب بقى بيجوا المدرسه يعني. فانا بقى احب ادخل لنفسي كده وادلع نفسي، واقوم جايه عامله الحاجات الحلوه دي كده وافطر. شفتوا بقى، يلا بينا. عملت نفسي نايمه عمال ما يمشوا كلهم، وادلع بقى وشخلع نفسي. يلا بقى. وعقبال بس بكده شديه. يلا كده يا سكسوكه. مفيش توم مش مشكله، وانا اصلا عادي يعني ما بحبهاش بصل. فانا هعملها كده من غير اي حاجه خالص. ارخم ما في الموضوع المواعين. قبل الشطه ايه مش حامي عشان ايه مش حرق يعني، عشان احمد عارف ياكل. بس كفايه كده كفايه. شفتوا حاجه حلوه ازاي، حاجه لوز. يلا بينا. المكرونه بحب احط عليها شطه، وحميده برضو بيحب الشطه. التسبيكه عامله جميله ازاي. كلها كلها. كوبايه الميه بقى الحلوه دي خليها تغلي شويه كده عشان تبقى ايه. انا بسلقش المكرونه، بحب النشا بتاعتها ايه تبقى مع التسبيكه هيبقى حلوه. يلا بينا. اقفلي اقفلي. نتقابل بعد ما تغلي. نشوف بقى اكلتنا الحلوه دي تاني. وتاني اكله النهارده. ما نعلقش على الصواني حاجه قديم، ما نعلقش على الحاجه القديمه حلو. المهم تكون نضيفه ولاد علينا. يلا. وبتاع زبودي بيحطوا عليه بصل. والله انا ما فاكره، والله ما انا فاكره. طلعوه ده البوتاجاز ولا ايه؟ بس كفايه بقى كفايه زي. انا سخنتها كويس عشان ما تعملش تلزقش. ما كترت زيت ولا ايه ولا ايه؟ تبقى خلاص انا جبت اخري وربنا. وانت كبيره ليه كده يعني، ولا نص كده يا اخواتك. يلا
نعمل مكرونه يا جميله. بس كفايه كفايه. نحط كمان شويه عشان ما تبقاش معجونه. كفايه. انا حاطه ملح وشطه بس ممكن ادوق حاجتي. يا نهار ابيض، اوعوا تعملوها، اوعوا. جميله. عايزه شويه ملوح. قلت له شويه ملوح بقى يلا. واحد يقول المعلقه بلاستيك ومش عارفه والكلام ده معلقه جميله، لقمه جميله. بصوا ما بتكسرش ازاي، جميله اموره. هلا هتولع ولا ايه؟ ده كانوا تصور وهتصور. طب ولا ليه؟ خليني اولعك ما هو. يلا يا بنتي يا سوسي يا قمر. وصفه ليا، وصفه جميله، وصفه تجيب لي فلوس عادي. انت ممكن ما تعملهاش بس انا بحبها وعملتها. انتوا بقى ناس اتيكيت بتعملوا اكتر واحلى، ده على قدي. بس بحط عليها جبن وحاجات غريبه كده، بس هعملها ان شاء الله. اوعدكم ما اقبل من اليوتيوب المره دي. شويه ملح كفايه وغنطه طيب اصلا. مش هحط الا ملح وفلفل اسود بس ان كان فيا. مفيش خلاص، هو مفيش اصلا مش مشكله. بس هو الملح بيعمل اي حاجه كده. ما اشوفها شايفينها ازاي بقى. ايه ده مش شايفينها اصلا؟ ما انتوا مش شايفينها اصلا، يا خساره. شايفين بقى جميله ازاي؟ يا حلو انت يا حلو يا قمر، انت يا قمر. الحاجه مكرونه عملت ايه؟ بشيل بقى غطا كده هات الاول. وانا بشيل غطا واسوق كده ازاي؟ وانا ضد النار. تعالي بقى الحلوه دي وصلكوا بقى بالمكرونه شويه، احنا حافظين المكرونات. بحب تكسري كده، عايزاكي تدغدغي كده. عايزين نغمس كده، غمس ما فيهاش. خلاص عايزين ناكل بالشوكه والسكينه. السلام عليك يا ستي يا امور. جوز الفايض ليه؟ اكل. الم بقى الليله كده واغسل الاطباق والحاجات ديت، وبعدين ارجع تاني بعد ما الاكل القمر دوت يستوي. والله العظيم حاجه عادي. بصوا ده عامل ازاي؟ جميله قوي والله. الا الطعم بقى ما يكونش شكلها كده، يبقى عامل ايه يا ولاد؟ ونشوف الحاجه مكرونه. انا مش عارفه ازاي بس الصح كده والله. شوفوا، بصوا الحلاوه، بصوا الفتكات. دي فتكات. دي البشره برضو كده عشان هي لازم اصلا في الحله، وانا مش عارفه ايه. معلقه ميصه. ده الهدي خالص بقى خالص خالص عشان ايه؟ اللازق في الحله يطلع فوق، لان مش هرمى حبايه مش هرميها. هدي خالص يا سمسم. نقص ليها شويه، مثلا كمان خمسايه كده.
بس هو كفايه ده بقى عليكم الفيديو النهارده، بس هو جميل جدا جدا جدا، وقمر وفله وعسل زي سلام سلام مربع. باي.